السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الجزء الثاني ديال اللايف ديال اليوم اللي كنا درنا سو تيتر ديال اريما اي فيرمي بور 2019، وكانوا لي كيسيون بزاف لدرجة اني ما قدرتش نبقى نقرا الكيسيون، كنبدا نقرا لا كيسيون كيطلع كيسيون اخرى. قلنا غادي نكملوا باش نجاوب على لي كيسيون. هذا هو الدوزيام بارتي ان شاء الله. اللي عنده شي كيسيون يطرح لا كيسيون سور اونتر اكسبريس. اريما ما كنجاوبوش عليها لان اريما بالنسبه لي انا سي دو بارطون، ما كنضيعو في الوقت مع اريما. الناس اللي بغاو يفهموا لونتر اكسبريس، الناس اللي بغاو لونتر اكسبريس بوغ بلان بي ولا دوزيام اوبسيون ولا حل الاريما، حل اخر الاريما بور نو با ريستي بلوكي في اريما. يفكروا الناس في لونتر اكسبريس كوم اون سوليسيون. الناس اللي باغيين يفهموا الميكانيزم ديال لونتر اكسبريس يحطوا لي كيسيون ديالهم. لي كيسيون ديال جي باك بلس 2 جي 3 زون جي هذيك راه كاين واحد السيت ديال سيميلاسيون غادي نخليه يشوف بنادم لي بوان اللي يقدر يجيبهم. Indeed c'est le portail pour recherche d'emploi. حاول فيه ما تعرف تجيك كونترا ترافاي من انديد. معليش تحكي لنا على عقود العمل. عقود العمل صعيب شويه، سيرتو بالنسبه لينا حنايا طونك افارقه والمغرب العربي صعيب. لي زوروبيان عندهم قضيه سهله، لانه فاش كيدير اونتروتيان مع فرونسي كيعجبو كيقول ليه جي شارجي، كيقطع فيزا الكترونيك كيكون عنده. هنا صعيبه القضيه شويه، لانه واخا تاخد عقد عمل باش تاخد الفيزا سافا برون دي طون، ولا خدات الوقت هذاك لومبلوير ما يقدرش يتسنى عليك 4 شهور ولا 5 شهور ولا 6 شهور باش تجي عنده. لذلك بلي سهله بالنسبه لي فرونسي علينا حنايا. وعقد العمل ضروري خاص يكون لومبلويور يدير واحد ايتود دو مارشي بانه هاد البروفيل اللي كيقلب عليه وباغي يجيبو من برا ما قدرش يلقاه في كندا. ووزاره الشغل الكنديه كتعطيه واحد الوثيقه باش يقدر يجيبك نتايا من بلاد اخرى. آه، المصاريف الماليه عندي دخل ليه وشوف لي زوفر دومبلوا اللي فيه، تقيد فيه فوسانس خير. ما نقدرش نقول لك انا شي حاجه اكثر من السيت براسو. شوف انت البروفيل اللي عندك شنو هو، السي ان بي ديالك شنو هو. بدات بوستولي كري واحد الغيزو ديالك. هو انديد راه بحال لينكدين. Je pense que Qda va être appliqué et je veux pas. مشى الكيستيون بحال لينك. مشات لا كيستيون. نورا، سمير، ياسين، مرحبا. علاش ما مشيتيش لكندا؟ جو سوي اون بروسيدور، انا غادي في البروسيدور. ديك اللعبه كون كان الخوخ يداوي راسو، فهمتناها. كومون فونكسيون اريما ما كتفونكسيونيش في 2019 حتى 2020.
quelle est la meilleure démarche à part Arima? هي l'entrée express. Euh, je pense que le projet de loi va être appliqué. Je cherche un plan pour faire partir un plan. البلان تقدر دير هو تا هو تقلب اونتري اكسبريس، هادشي اللي تقدر دير، ولا تقلب على نوميناسيون بروفونسيون ديال شي بروفانس. سلام عافاك، شنا هي اول حاجه خصني ندير باش الديماج ديال اونتري اكسبريس؟ اول حاجه تقدر ديرها بوغ الديماج ديال اونتري اكسبريس هي ليكيفالونس دي ديبلوم. ادخل السيت ديال www.wes.org، ها هو نكتبو لك. تعرف اشنو خاصك تصيفط لهم؟ خاص داك هاد ويس تدخل ليه، غادي دير تكري كونت ديالك، وغادي تعمر لي ديبلوم اللي عندك، وغادي تخلص لي فري بار كارت بونكير، وتصيفط لهم الورقات اللي باغيين باش يعطيكوا ليكيفالونس. هاد ليكيفالونس كتبقى فالابل 5 ans، سافو ان تبقى عندك 5 سنين. سافو ان هي اول حاجه خاصك ديرها. من بعد كتوجد الامتحان ديال التي اف، ديال امتحان اللغه، تجيب فيه نقاط زوينين، صافي. الشيء الاخر كلشي هو اوراق اداريه، شهاده العمل، كونطرا دو طرافاي، مسائل. كتدخل للسيت ديال لونطري اكسبريس، كتقيد وكتكتب لي زانفورماسيون ديالك، شحال جبتي في التي اف والليكيفالونس اللي عندك، كومبيان داني ديكسبيريونس. فاش كتعمر كيعطيك واحد البوان سكور ديالك. داك السكور الى عندك داك السكور باش تهز اكستراكسيون، كيصيفطوا عليك باش تدفع الاقامه الدائمه. اول حاجه قلنا هي ليكيفالونس ديبلوم. ثانيا امتحان اللغه. اللي تقيد دابا في اريما وداز هاد العام ديال 2019 كامل، صافي دير ان البروفيت ديالو اسخا اكسبيري، صافي دير انه خاصو يعاود يتقيد في 2020. وانا ما كنصح حتى واحد يعاود يتقيد في 2020، لانه فوق بروبابل ما تكون حتى حاجه طونك الغوفرنمون ديال لوغو ديال الكاك كاينه هي اللي كتحكم كيبيك. l'équivalence الكود ديالو 2000 227 لي فخي ديالهم. عاد كاين لي فخي ديال الكوليلات صيفط. Je fais inscription sur Arima en décembre 2018. décembre 2018 يعني غادي يلحق على ديسمبر 2019 يسخا اكسبيري، لانه هاد العام داروا 400 دوسيي اللي كيسخا تريتي. يعني 2000 ديسمبر 2019 الكونت ديالك يسخا اكسبيري، وخاصك تعاود دير كونت اخر. comment faire comment faire البروسيدور جاوبنا عليها. امتحان اللغة ضروري، امتحان اللغة ضروري.
وامتحان اللغة ماشي ديال كيبيك، امتحان اللغة ديال فيدرال ديال لونطخي اكسبريس، يعني تي او اف ولا تي سي اف كندا، ماشي تي سي اف كيبيك، تي سي اف كندا. ce que fait l'âge les tests كلها راح لك. فهمت والو اختي ايمان؟ reformule votre question. Et pour ceux qui sont déjà inscrits sur اريما راه عليهم داوين، اللي مقيدين في اريما يدوز عليهم العام كامل وما يتهزوش، لان الدوسي لي نومبر دوسي qui vont être traités في 2019 400 دوسي، و 400 دوسي غالبا دوك الناس اللي ديجا انستالي في كيبيك. Une attestation de réussite avec 4 ans d'expérience en cuisine, ça marche pour attestation de réussite ديالاش؟ خاص الدبلوم يكون دبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي في لا كويزين. الا عندك دبلوم سبيسياليزي في لا كويزين مزيان، خاصك دوز امتحان اللغة. الا عندك اللغة مزيانة راك دايز في لونطري اكسبريس ان شاء الله. سينو راه في كاع المقاطعات تيقلبوا على الكوازنة، لي كويزينيي مطلوبين في كاع لي بروفانس، ولكن يكون عندك ديبلوم ديتا ولا ديبلوم ديال ايكول اكريديتي ديال لا كويزين. سارة، اريما بلا ما بقيت تعاودي عليها. خدمي النيفو د لونغ ديالك مزيان ودوز التواف يكون خير. شكون يدفع؟ سميتو دون ان كوبل واحد فيهم باك بليس 5 اكسبيريونس، et l'autre باك سكان دان an d'expérience. عندنا كوبل عندهم ميم ديبلوم، واحد عنده 5 ans d'expérience، واحد عنده 1 an d'expérience. ياك فرق ما بين عام و5 سنين، كاين فرق، لانه فاش كدير هذاك لي بوين كيزيدوك. الا جبتي مثلا ان سي ال سي 7 وعندك 3 زون ديكسبيريونس كيزيدوك 25 بوين. لاج غادي نشوفو لاج عاوتاني، ولكن جو بونس با لاج غادي يدير ديفيرونس كبيره اكثر من ليكسبيريونس دو طرافاي. الوغ نصحك اختي انه اللي عنده 5 ans ديكسبيريونس هو اللي يكون ريكورون برينسيبال، واخا يكون بليز اجي عليك حيت اللاج ما كيفرقش بزاف، حيت ما بين عام وعام كينقصوا عام، ما بين عام وعام كتنقص. فوالا، ما بين عام وعام كتنقص تقريبا 5 بوين. 5 بوين قلنا لي قلنا 3 زون ديكسبيريونس مع ان سي ال سي سي كتزاد 25 بوين. 25 بوين 25 5 فوا 5 سافو دير ان الا كان الفرق ديال لاج قل من 5 سنين ماشي مشكل، اللي عنده بليس ديكسبيريونس هو اللي يدفع. ولكن الا كان الفرق ديال لاج بيناتكم اكثر من 5 سنين اللي صغير هو اللي يدفع. تفهمنا؟ لا، الباك ضروري. اللي عنده 5 ans ديكسبيريونس وما عندوش الباك
ضروري الباك، مينيموم الباك، واخا الباك ما يدير والو، مينيموم باك. سي اون اتيستاسيون دو كويزين. اتيستاسيون دو كويزين ما واكلاش، خاص ديبلوم، خاص ديبلوم، خاص باك بلس شي لعبة. سينو سينو تقدر تدفع كلير بورت. كلير بورت هذه واحد الاورغانيزم يقلبوا على لي كويزينيي الناس اللي عندهم الحرفه، كيصيفطوا لهم لي كونطرا ترافاي. الا كنتي في المغرب، ما عرفتش انا اش من بلاد، الا كنتي في المغرب تقيد في لانابيك، حيت لانابيك كدير الريكروتمون. حيت هاد كلير بورت هاد الاورغانيزم ديال الريكروتمون كنديان كيدير الريكروتمون اترافير هاد لانابيك. كيديروا لانونس ديالهم، وكيصيفطوا كياخذوا الناس من المغرب من لانابيك. ولا تقدر تدخل البورتاي ديالهم لانابيك، دير جوجل كلير بورت، وصيفط لهم غير هما المشكل ديالهم وكيبغيو اللغه، يعيطوا ليك يهضروا معاك في التليفون بفرونسي شويه بلونجلي، الا زططتي راسك ما تعرف الخير فين كاين. الله يخليكم، هاد السؤال ديال اسكو كونطابل دوموندي اسكو اونسيون دوموندي، حنا ما كندويوش على دوموندي ولا ماشي دوموندي، حنا كندويو على ليميغراسيون. سير تما وقلب على راسك واش دوموندي ولا ماشي دوموندي. الناس راه قلبوا الكارير ديالهم راسا على عقب، شي كان كونطابل ولا كويزيني، وشي كان ما عرفت شنو. تكون تما وشوف واش دوموندي ولا ماشي دوموندي. حنا كندويو على ليميغراسيون، ملي تمشي تما راه ما يدار. الماجستير اوتوماتيك من تونس. البروفيسيون بوحدها ما كتحكمش استاذ الياس شكري. اللي كيحكم في لونتري اكسبريس هو السن ومستوى اللغه في الفرنسيه والانجليزيه. السن ومستوى اللغه هادو مهمين، عاد كتبقى سنوات ديال الخبره. ساره، خاصك ديري ليكسبيريونس بروفيسيونيل وتخدمي اللغه ديالك مزيان، لي لونغ ديالك مزيان. البروجي ديميغراسيون كندا سي ان بروجي دو لونغ ديوري. الناس راه كيبريباريو ليه عام، عامين، 3 سنين. راه حياة هذيك اللي كتبدل، وما يمكن تبدل بين عشية وضحاها. غدا نقول غادي نمشي لكندا، تمشي خاصك تبريباري حتى نفسيا، خاصك تبريباري اللغة ديالك، تخدم عليها، تخدم على الاكسبيريونس، تجمع الفلوس ديال اللي يخصوك، وبشوية بشوية، سيغمون، دوسمون مي سيغمون. 41 ans, célibataire, avec un bon niveau de français et un diplôme TS réseau avec 10 ans d'expérience. 41 ans. 41 ans تقريبا لي نوت ديالك كلهم غادي يمشيو لك في، غادي تاخد. ما نقولش لك سي امبوسيبل، الا تقدر تدفع ب 41 ans في لونتري اكسبريس ياك، ولكن خاص يكون عندك ان بون نيفو في الفرونسي. خاصك تجيب ان سي ال سي 9 في كاع لي زيبروف، ويكون عندك علاش؟ حيت لي نوت مشاو لك بزاف، تقريبا المواتي ديال لي نوت، يعني مشات لك 50 نقطة ديال السن ولا 60 نقطة ديال السن. حيت السن كيديروه على 110، و 41 نو غادي يكون عندك 50، يعني 50 على 110 مشات لك تقريبا شي 60 نقطة. خاصك تردها في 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 اللغة ياك. تجيب ان سي ال سي 9 في الفرنسي، ويكون عندك واحد النيفو موين في لونجلي. شي جديد على اريما؟
اللايف الاول اللي درتو، هاد اللايف فاش بديتو دوينا على اريما. ويب ليس اريما هاد العام حبسات، خدات 400 دوسي وحبسات تاع 2020 وندويو عليها. باك بليس دو زون ديكسبيريونس كوميرس مزيانه، جيبي شي نقطه زوينه في التوافق وتوكل على الله. الجي كليربورت، قلب على كليربورت سيدو، قلب على كليربورت. Finally, how are you? You can, Alice Wells, you can ask me if you have any question. I try you answer. If you don't can speak French or Arabic, of course. وش الدراهم ضروري، خاص الدراهم في لونتر اكسبريس. ولونتر اكسبريس كيتطلب فلوس اكثر من كيبيك. هذاك الشيء بزاف الناس كيمشيو لكيبيك حيت ما كيكونش عندهم فلوس، ولكن الفلوس مقدور عليهم. اللي ما مقدورش عليهم هو الانتظار. ديك الانتظار هي كتقتل الناس. راه دفعوا الدوسي ديالهم من 2014 2015 هما كيتسناو، كبروا وخلاو لي حياتهم اون ستاند باي. شي ما قدرش يتزوج باش يمشي، شي ما قدرش يشري الدار باش يمشي، شي ما بغاش يدير الدكتوراه، يقول انا الدكتوراه ما تنفعنيش في كندا، بلا ما نديرها. ما صدق هو دار دكتوراه، ما مشى، ما شرى دار، ما شرى طوموبيل. يقول لك انا ما نشريش الدار ما نشريش الطوموبيل، حتى خصني الدوفيز باش نمشي. صدق ما مشاش، ما دار والو في حياته. هذا هو اللي خايب بزاف، الانتظاريه. الانتظاريه و والشك، الانتظاريه والشك وغياني سيغ تا كتسنى هكداك. هاهما الناس تسناو تعياو في الاخر 18 دوسيي سون جوتي على بوبيل هكداك. من بعد قال بنادم، دوك الناس اللي فرحوا كانوا شي وحدين فرحوا، الناس ديال اريما، قالك حنا ماشي من دوك الناس ديال 18 سلتنا منا. هما دخلوا الاريما دابا دافعين من 2018. هما دابا صدموهم، قال لهم 400 دوسي لا يتريطاو وانتوما تبقاو تيتسناو حتى 2020. نشوفوا واش نديرو معاكم، وغالبا ما يديروا معاهم والو. اذا الانسان لاش غادي يبقى رهن حياته على شي حاجه ما ضامنهاش. كيبيك من النهار معروفين في التقلب مستمر. كنعقل داك النهار كانوا هزو شي دواسه، قال لهم غادي نطريطيهم شويه، قال لهم ستان بوغ الكترونيك وغادي يردوا لكم فلوسكم شويه. عاوتاني دابا 18000 هذوك الناس ما مغيزين شغلهم. بار كونتر اونتر اكسبريس ملي بدا في 2015 هو البروسيدور ديالو هي حتى حاجه ما كتبدلش. داير كري ديال لي بوين على كل حاجه، جبتي دوك لي بوين اللي طالبين منك كدوز تاخد الريزيدونس بيرمانون طاسيت. لا الناس اللي باغيين يعرفوا بزاف كتر على لونتر اكسبريس، راه داير بليزيور فيديو على ليميغراسيون كندا دون لو كادر ديال لونتر اكسبريس. شنو هما لي زيتاب ديال ليكيفالون دي ديبلوم، لي زيتاب ديال امتحان اللغه، كومون بريباري التيست ديال الفرونسي، كومون بريباري الايلتس، وكاع لي ديتاي اللي كيتعلقوا بلونتر اكسبريس. راه داير فيديو في ماشين يوتيوب، غنخلي لكم لو لين تابوناو فيه، باش حيت كل سيمانه كندير دي فيديو كيشرحوا لونتر اكسبريس والجديد على مسار الهجره لكندا، لا اريما ولا النوميناسيون بروفينسيال ولا اي حاجه كتعلق بالميغراسيون كندا. غنخلي لكم الرابط
نخلي لكم الرابط وتسجلوا فيه، تسجلوا فيه باش يوصلكم لي فيديو جداد. مرحبا مرحبا مرحبا، الى ود عمك مرحبا. والو ليا. عندي جروب ديال فيسبوك حتى هو كنلوحو فيه وكنديروا فيه ديسكسيون على كل ما هو جديد في ليميغراسيون، وكنلوحو لي زارتيكل، وكنتعاونوا بيناتنا، كنتعاونوا بيناتنا على كل واحد واش كيعرف، فهمتي، كل واحد عنده المعلومات ديالو، ياك. كنتعاونوا بيناتنا على البروسيدور، حيت اغلبيه اللي كنعرفو حتى واحد ما داير محامي، يعني بيناتنا كنتعاونوا على البروسيدور. غنخلي لكم تا هو لين ديال الجروب، تا هو دخلوا ليه شوفوا كاع لي دوكيمون كيتعلقوا بلونطري اكسبريس كاينين تما، كاع لي فيشي اللي كيتعلقوا بلونطري اكسبريس، وكندير فيه حتى لي فيديو ديالي كنلوحهم فيه. الجروب فيه كاع الجنسيات، فيه مغاربه، فيه توانسه، فيه جزائريين، فيه افارقه، السنغال، كوت ديفوار، لي فرونسي، دبي، كاع الناس كاين تما، كل من هو مهتم بالبروسيدور ديال مونطري اكسبريس راه كاين تما. دخلوا ليه تابوناو فيه تا هو، راه فيه شي حوايج انتريسون. infirmier 32 ans, père de 2 enfants. كما قلنا لونطري اكسبريس كيحكم على خمسة ديال العناصر، اركان خمس ديال لونطري اكسبريس. اولا السن، ثانيا اللغه، ثالثا الخبره المهنيه اكسبيريونس بروفيسيونيل، رابعا الفون ديتابليسمون، خامسا خامسا السن، اللغة، الخبرة، دخلها تجي الكوبل كيكملوا بعضياتهم مي بوان، واحد عنده لي لونغ، واحد اكسبيريونس. لا ما يمكنش، كل واحد والبروفي ديالو. غادي دير سيميلاسيون، غادي نخلي لكم واحد لو لين ديال السيميلاسيون. دير السيميلاسيون ديال لي بوين اوطون كو توا ريكورون برينسيبال، والزوج ديالك غيمشي معاك، وتشوف لي بوين شحال يعطيك، وعاوتاني دير سيميلاسيون اخرى الزوج ديالك هو الريكورون برينسيبال وانت تمشي معاه، والبروفيل اللي جاب لي بوين كتر هو اللي باش تدفعو. ها هو لو لين ديال السيميلاسيون. هاد لو لين دوك الناس اللي كيصيفطوا باك بليس 2 3 هذا يدخلوا لهاد اللين، يديروا السيميلاسيون ديال البروفيل ديالهم، ويشوفوا شحال بوين عندهم. سي ان بي، مال سي ان بي اخويا كمال. Comment avoir la nomination de province? Pourquoi je dois commencer et quelle province? النوميناسيون اختي سلمى خاصك تبداي من لونطري اكسبريس، تدخلي لونطري اكسبريس بعدا وتقلبي على النوميناسيون، حيت كاينين دي بروفانس اللي كياخدو لي بروفيل من لونطري اكسبريس، كيكون مثلا عنده لي بوين ناقصين باش يتهز اكستراكسيون ديريكت، هما كيكونوا محتاجين داك البروفيل ولا داك الميتي، كيكتبوا ليه في البروفيل ديالو. حنا راه كيصيفطوا ديكلاراسيون دانتيري، كيقول حنا راه مهتمين بالبروفيل ديالك، واش تبغي تجي عندنا، الا بغيتي دوز لهاد الجهه
وصيفط لنا لي دوكيمون ديالك ولي ديبلوم والمسائل ديالك، اون فا ايفاليو فوتر بروفيل، ومن بعد الى عجبتينا نعطيوك نوميناسيون اللي هي 600 بوان اللي كتكمل ليك لي بوان باش تطلع اكستراكسيون ديريكت. ولكن من تهز خاصك ضروري تمشي تحت في ديك المقاطعه تبرك فيها. وياه زكريا حبسو اريما. الا عندك بليزيوغ ديبلوم كتشوف الدبلوم البليز الفي هو اللي كدير ليه ليكيفالونس. واحد جوج ثلاثة اج ديبلوم. هاد السيدة متبعة معايا، هاد فاطمة الزهراء الدرقاوي متبعة معايا. الاركان الخمس للهجرة لكندا فيا اونتري اكسبريس كاين لاج، ديبلوم، واللغة، والاكسبيريونس بروفيسيونيل، والفون ديتابليسمون. الله يرضي عليك. لاج خاصو يكون محدك صغير 29 لتحت، 30 32 غادي وكتنقص في النقاط. لي ديال هو 29 27 28. الدبلوم من الاحسن يكون لا ليسونس. ليكسبيريونس دو طرافاي من الاحسن تكون 3 سنين. اللغه ان سي ال سي 9 في الفرنسي، ومن الاحسن يكون عندك واحد نيفو موين في لونجلي. فون ديتابليسمون بوغ ان سيليباتير 15000. Pour un couple, pour un célibataire, 12 500 et quelques. Pour un couple sans enfant, 15 772. وتقريبا كل ما تزاد شي انفون كتزاد 3000 دولار. ايناس كدين علنات. انا نشرح لك، درت هاد السؤال 3 المرات عمرتي به. وزارة الهجرة علنات البارح على انها غادا درس 400 دوسي في اطار السنة ديال 2019 كاملة. غادي تريطي 400 دوسي. قالت على ان 2019 كاملة غادي تريطي 400 دوسي. فهمنا؟ يعني عمليا اريما حبسات في 2019. وهاد 400 دوسي غالبا غادي يكونوا الناس اللي في كيبيك ودافعين في اريما، حيت دوك الناس عندهم قضيه شويه معنكشه. علاش؟ دوك الناس هما غالبا سوسون دي فرونسي اللي جاو خداو بيرمي دو طرافاي تما سي دي دي، ياك، وضربوا عام ديال الخدمه. الوغ منين كضرب عام ديال الخدمه خاصك تدفع الريزيدونس بيرمانونت، كتدفع الميدي باش تعطيك سيرتيفيكات سيليكسيون. هما جاو في هاد الوقيته اللي اريما حابسه اريما حيت ما بغاش الفيدرال دوز لهم دوك التعديلات اللي باغيين يديروا اللي هي لوا 9. سالات لهم كونطرا دو طرافاي ديالهم، بقاو واحدين ما هما خدامين. حيت هذاك من كداك الخدمه ميمكنش تعاودها، كي خاصك ترجع لبلادك. منهم ناس مجوجين شارين ديور، يسون بيان انتيغري في السوسيتي كيبيكوا، ما يقدروش يرجعوا لفرنسا. مخلين ولادهم، مخلين عيالاتهم، والستاتيو ديالهم ماشي هو هذاك، ما هما خدامين، ما هما ريزيدون بيرمانون. هاد الناس كان من الضروري ان وزاره الهجره تدخل ودير لهم حل. الحل اللي دارت لهم هما ان دخلاتهم في اريما وعطرت لهم الدواسه ديالهم اللي هما 400 دوسي. منهم واحد فرنساوي راه داير، كان داير اضراب على الطعام، راه درت الارتيكل ديالو بيبليتو في الجروب. هادشي اللي كاين اختي ايناس.
Pour moi, c'est impossible l'entrée express. Je suis infirmier d'État et l'ES ne donne pas l'équivalence pour mon diplôme. Alors que dois-je faire? غادي ديري نوميناسيون، غادي تكتبي لي بروفانس، حيت هاد البروفيل ديال ميتي دو سونتي مطلوب بزاف لي بروفانس. غتقلبي على كاع لي بروفانس، دير واحد لا لتر اون فرونسي وتصيفط عليهم كاملين. قول لهم انا هاد البلاد البروفانس ديالكم كتعجبني بزاف وباغي نجي وباغي هادي، وهما غادي تريطيو لك الدوسي ديالك. حيت دابا كل بروفانس عندها نوميناسيون في لونتري اكسبريس، عندها نوميناسيون ديريكت. النوميناسيون ديريكت سافدير انك كتكتب لها ديريكتومون، ولا السي ان بي ديالك مطلوب عندهم، كيقول لك صيفط لنا الدوسي ديالك كيتريطيوه ويعطيوك نوميناسيون ديريكتومون منك ليهم. وديك النوميناسيون ليتر دو نوميناسيون كتدفعها للكونسولا باش يعطيوك ريزيدونس بيرمانون. ايناس، اللي انا بيبليت بو ايفالياسيون ديال هذاك راه بيبليت. قداش تشد الوقت لونتر اكسبريس؟ على حسب نتايا الوراق ديالك واش مجموعين. الا دوزتي امتحان اللغه بجوجهم، ولا درتي ليكيفالونس وراقيك مقادين وتقيدتي في السيت ديال لونتر اكسبريس وجبتي لي بوين وصيفطوا لك انفيتاسيون باش تدفع باش باش تدفع يعني جبتي لي بوين ديالك اللي باغيين هما 6 شهور. 6 شهور باش تاخد الفيزا ديالك. سمحوا لي كان يدي الشارجر ركبت ليه الشارجر. قلنا البروسيدور ديال لونتر اكسبريس كتعلق بك نتايا امتى تقدر تكمل وراقيك، منها ليكيفالونس ومنها امتحان اللغه، ومنها تجمع وراقيك مثلا كونطرا دو ترافاي، الكولفي بونكير والفون ديتابليسمون، تكون جامع الفلوس اللي غادي تدفع، يكون عندك هادشي كامل. وتدخل السيت ديال لونتريس بتحطو. الا تهزيتي عندك لي بوين كاملين 6 شهور باش كتبقى 6 شهور باش يتريطيو لك الدوسي ديالك ويعطيوك الاقامه الدائمه. Pour les gens qui ont soumis leur demande à la mesure ce qu'elles seront prises en compte. الناس اللي دافعين 2018 غادي تدوز عليهم 2019 وما يتهزوش، و يسرون اوبليجي باش يعاودوا البروفيل ديالهم اونتر اكسبريس حتى سوغا اكسبيري. ما تكون انت متاحة بدون مستوى دراسة ومستوى متوسط كهربائي، لا ضروري، خاص من دبلوم باك الفوق. J'ai un diplôme de technicien en froid commercial et climat de quoi. De quoi je faire que dois-je faire؟ دير معادلة الشواهد وتبريباري امتحان اللغة اللي هو التوافل. وفاء ميرفت، صافا وفاء، لاباس عليك؟ فين وصلتي؟
Est-ce que c'est fiable de confier les agents genre New Life, Go Canada? C'est vrai que c'est juste pour le temps. بالنسبة les consultants en immigration. Les consultants en immigration, قبل ما تبدا مع consultant دخل لور دي consultant Canada. شوف داك الكونسلتون واش كاين في ليست ديال لي كونسلتون اغريي باغ كندا. انا حسب التجربه ديالي فاش دخلت تفاجأت، لقيت انه 5 ديال لي كونسلتون في المغرب كاملين اللي يقدروا يديروا هاد البروسيدور ديال لونطخي اكسبريس. علاش؟ لان لي كونسلتون راه ماشي كلشي يقدر يديرها. كاين كونسلتون لي اغري باش يدير بروسيدور ديال كيبيك، وكاين الكونسلتون لي اغري باش يدير بروسيدور ديال لونطري اكسبريس. ياك تقدر تكون عنده هادي، تقدر تكون عنده هادي، يقدروا يكونوا عنده بجوج، ولكن لونطري اكسبريس كاين 5 ديال لي كونسلتون اللي كيسون اغريي باش يديروا هاد. وتفاجأت لانني كنت كنعرف دي كونسلتون كبار ومشهورين وما عندهمش لاغريمون باش يديروا هذا. لذلك فان الانسان يقلب بعدا قبل ما يحط فلوس، وسيرتو انهم كيطلبوا فلوس كثار. كتوصل البلاد حتى 5 المليون اللي كيعطيهم عاد ديالهم هما. وحاجه اخرى انه داكشي اللي يدير لك الكونسلتون تقدر ديرو لراسك وتعرفو لراسك الا كان عندك شويه الوقت شويه الدماغ باش تقرا وتفهم. J'ai 44 ans, bac plus 3, génie civil avec l'expérience 2 ans, marié, j'ai 4 enfants. Est-ce que هو الشونس كاين، ولكن صعيب بزاف باش تريكوبيري لي بوين ديال لاج. هذه هي الاولى. وعاوتاني نتوما 6 الناس غيخصك واحد فون ديتابليسمون كبير بزاف، غيخصك فلوس كثيره. واش اللي بغا يدير اونطريس ماغاديش يكون عنده كريدي ديال الدار؟ ماشي مهم كريدي ديال الدار كاين، ولكن خاص يبان على انه عندك الفلوس. صافي، لانه واخا عندك كريدي ديال الدار عندك الفلوس. جو سي با موا، مثلا عندك 10000 درهم وكتخلص 3000 درهم كريدي ديال الدار وكيبقى لك الفلوس. ماشي كتشد مثلا 4000 درهم كتخلص 3000 درهم ديال الكريدي كتبقى لك 1000 درهم، وغادي يقولك منين جاك الفلوس؟ من غير الا كان درتي اتيستاسيون دو دون. انا شي واحد عطاهم ليك، واخا عندك الكريدي ديال الدار شي واحد عطاك داك الفلوس كدير اتيستاسيون دو دون. هذا اللي غادي يعطيك هاد الفلوس خاص يكون يا اما باك ولا عمك ولا خوك ولا اختك ولا امك، شي واحد قريب ليك اللي يعطيك الفلوس ويدير معاك واحد ورقه في الكاليزيا في المقاطعه كوم كوا راه عطاك هاد الفلوس. لا رجعت فيها. اتيستاسيون دو دون ايريفوكابل. فاطم زهراء، اما كونيسونس ما كاينش يكون عندك شي كريدي وماروك كاع تيخص تكون كلين بو اتر اكسبتي. لا ماشي بالضروره اختي فاطمه زهراء. هما كيقول لك خاص يكون عندك لي فون ديتابليسمون بغض النظر على منين جاوك. انك فاش تجيك ليطا انفيتاسيون تو ابلاي يكون عندك الفلوس باش تعيش بهم تما، تقدر دير اتيستاسيون دو دون ويكون حل هاد المشاكل. Je suis technicien supérieur en éducation des jeunes enfants. Je veux émigrer au Canada. Par quel système d'immigration vous me conseillez? السيستم اللي كندوي عليه دابا اونتري اكسبريس. التكوينات متاحة في كندا بدون مستوى دراسي.
ضروري خاص يكون عندك مستوى الدراسي باش تقدر تمشي تقرا في كندا. Je suis un contrôleur d'ingénierie au Maroc. Je poursuis mes études première année ainsi que doctorat. Est-ce que je pourrais continuer mes études au Canada avec bourse, sachant que je suis marié et j'ai un enfant. غادي تقلب تشوف لي زونيفرسيتي اللي عندهم هاد السبيسياليتي اللي عندك، دير دوموند دادميسيون وشوف هما اش يطلبوا لك. بوركوا اريما يبلوكي؟ خويا اريما دوك الناس ما بقاوش باغيين العرب والمسلمين، سدوا الجهه الاخرى. دابا غادي يبداو يخدموا في اريما طونك الي بلوكي. هي اريما ماشي بلوكي، اريما غنشرح لكم الشرح ديالي. ما نقولش لك انا هادشي اللي عندي هو الحقيقه ولا هو، يقدر واحد اخر يكون عنده راي اخر. دابا الحكومه الكيبيكيه ديال الكاك ديال لوغو عندها واحد البرنامج انتخابي اللي على اساسه طلعت الانتخابات، وعدات اللي ترشحوا عليها بان غادي تحد من الهجره الغير مقننه. بغاو يديروا واحد الهجره سيليكتيف ديال الناس زوينين نقيين اللي عندهم نفس العقليه اللي عندهم بين قوسين ياك. لذلك هما حبسوا داك الفليو داك الحمله ديال المهاجرين من الدول العربيه اللي ما جايبين المغرب والجزائر، حبسوها وبغاو يقنوها. باش قال لك اسيدي الا عطيناك سيرتيفيكات سيليكسيون جيتي غادي دوز 3 سنين نعاودوا لك امتحان لغه، ماشي امتحان لغه، امتحان اللغه والعادات والاعراف والتقاليد ديالهم. نجحتي فيه هو هذاك، ما نجحتيش فيه ترجع لبلادك. حاجه اخرى انك الا جبناك كونطرا دو طرافاي ودرناك في واحد المقاطعه اللي خاصك تبقى فيها ما تحولش. الا تحولتي غادي يرجعوك لبلادك. هاد لي شونجمون باغمي دوطخ شونجمون اللي بغاو يديروا ما وافقتش عليهم الحكومه الفيدراليه ديال لوغو اللي هو حزب اخر لي ليبيرو، ما وافقتش عليها. قالت لها كتخربقي، لانه اي مقيم دائم عنده حريه التجول والتنقل من اي مقاطعه بغى يمشي ليها. وحاجه اخرى، حنا اللي كنعطيو الاقامه الدائمه وما كنحدوهاش بشي شرط. ما وافقتش لها، مادام ما وافقتش لها يعني داكشي اللي بغاو يديروه هما ما غاديش يدوز. لذلك هما وقفوا ديك اريما، قال لهم حبسوا ما غاديش ناخذوا منها. حتى دوك 18000 اللي باغيين يجيو ما باغيينش نتريتيهم، لانهم بين قوسين ما كيوالموش حاجيات الشغل في كيبيك. لهم زباله ونبقاو نتسناو. اش نتسناو انتخابات الفيدراليه اش يطرا فيها. هما كيتمناو ان الانتخابات الكنديه ديال الفيدرال ديال رئاسه الحكومه تنجح فيها الحزب ديالهم الكاك. وإلا طلع رئيس حكومه من حزب الكاك قفرتوها، غادي تزيد يزيروا الشغل. هما ما غاديش يحبسوا الهجره بصفه نهائيه، لان كندا كدوله قائمه على الهجره في حد ذاتها ما يمكنش يحبسوها، ولكن غادي يصعبوا الشروط. جيماجين غادي تسناو انتخابات، من هنا الانتخابات غادي تشوفوا شنو غادي يديروا ياك. اون طوندو خاصهم يلقاو شي حل اخر. الحل الاخر شنو هو؟ باش يعوضوا واحد 120,000 بوست دو طرافاي لي خاويه. غادي يعوضوها باش بلي كونطرا دو طرافاي. الكونطرا دو طرافاي فين غيمشيو؟ شكون اللي غادي ياخذهم؟ غياخذهم الناس الاخرين اللي دغيا كيمشيو لكندا. غادي يجي امبلويي وغادي يدوي معاه في سكايب، غادي يقول ليه فوالا مع هذاك فرانسوا وهذاك بيرنار اللي كيدوي معاه فرانسوا، غادي يتفاهموا. يقول ليه فوالا راه هذاك تبدا معنا الشهر الجاي. الاخر اش كيدير؟ يدخل للانترنت، غيدير النمره ديال الباسبور ديالو، غادي يدير فيزا الكترونيك، يخلص على واحد $7، غتخرج ليه الفيزا، غادي يهز الصاك ديالو غادي يمشي لكندا. غد ليه يبقى يكون خدام في كندا. هادو هما الناس اللي كياخذوا الكونطرا دو طرافاي. وفاش كيمشي ياخذ كونطرا دو طرافاي كيخدم عام، كياخذ شنو هي؟ كياخذ ليكسبيريونس كيبيكواز. هاد ليكسبيريونس كيبيكواز سي ان بروغرام ديميغراسيون ابار.
عند كيبيك. يعني انت عندك خدمتي في كيبيك عام، عندك ليكسبيريونس كيبيكواز، نعطيك سيرتيفيكات دو سيليكسيون وتاخد اقامه دائمه. اش فهمنا من هادشي؟ فهمنا على انه لي زيميغرون اللي مفتوح ليهم الباب باش ياخدوا الاقامه الدائمه سو سون لي فرانكوفون اوروبيان. كنقولش انا لي فرونسي، لي فرانكوفون اوروبيان ولا لي فرانكوفون نو عرب. كاين هايتي، كاين المالغاش، كاين، فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ هذا هو اللي كاين. عجباتك هضرتي ما عجباتكش، حيت هادشي راه ماشي هادشي اللي كيديروه دوك الناس. ما تيقولش ديك حنا راه ما بغيناش العرب والمسلمين، حيت ما يقدروش يقولوها، حيت تتسمى عنصريه وتتسمى هي شي حاجه كبيره عندهم. كيقولوهاش، كيديروها. لذلك ما توقعوش ان شي حاجه غادي تبدل طونك البارتي ديال الكاك هو اللي كيحكم كيبيك. J'ai pas compris, Arima est bloqué. Moi, je suis inscrit au début d'année. Est-ce que je pourrais continuer mes démarches? ما تكمل. قلب طريقه وعوج. Est-ce qu'il y a possible d'accéder au Québec pour entrée express ولا ضروري باغ أغيما؟ هو الدنيا السؤال ديالك مرون شويه، ولكن فهمت كاش بغيتي تقولي. الناس اللي باغيين يمشيو لكيبيك ما يبقاوش محنسرين في اريما. دوز لونطري اكسبريس، حط البروفي ديالك في لونطري اكسبريس، خدم على راسك في لي لونغ، وجيب البوان اللي بغيتي، ودفع الاقامه الدائمه. غادي يعطيك ريزيدونس بيرمانونت. فاش كيعطيك ريزيدونس بيرمانونت راه كيعطيك ريزيدونس بيرمانونت لكندا كامله، ما كيعطيوكش غير ديك الولايه اللي غادي اللي تمشي لها. سيرتو الا كانت عندك اكستراكسيون ديريكت، صافي انك ما خديتيش نوميناسيون ديال شي بروفانس، دفعتي بداكشي اللي عندك، بلاج ديالك، بالديبلوم ديالك، بامتحان اللغه ديالك، وجبتي لي بوين، ودخلتي وعطاوك الريزيدونس بيرمانونت. فاش كيعطيوك ريزيدونس بيرمانونت تقدر تمشي في اي مقاطعه بغيتي. تمشي حتى لكيبيك الا بغيتي تبرك فيها، تبرك فيها. تمشي لمونريال وتبرك فيها. فهمنا؟ يعني ما خاصنيش نبيع الدار. لقيت لا بيان سور ما نقدرش تبيع الدار اصلا ما سي دي كونساي انك تبيع الدار، لانه الفلوس خاص يكون عندك قبل ما تبدا البروسيدور. وما يمكنش تبيع الدار وانت ما ضامنش راسك واش غادي يهزوك ولا ما يهزوكش، تمشي ولا ما تمشيش. الوغ il vaut mieux خد يسلفك شي واحد غير باش دوز بعدا البروسيدور، ولا ضمنتي راسك على انك غادي تمشي. ديك الساعه بيع الدار وخد فلوسها وسير ديهم حبه انت كاع، ديهم دولارين تاع دولار. En Priador, j'ai 26 ans, bac plus 3 en gestion administrative avec 2 ans d'expérience dans un poste commercial. Est-ce que une chance؟ دابا المشكل هو الناس كيكتبوا تيكتبوا لاج، تيكتبوا ليكسبيريونس، وتيكتبوا البوست اللي راه اهم حاجه هو نيفو دو لونغ، تيست دو فرونسي، تيست دونجلي. شحال عندك في امتحان اللغه؟ واش سي ان، واش سي دو، واش بي ان، واش ا ان؟ هذا هو اللي مهم. اما لاج راه ماشي مشكل. 26 تبارك الله راه باقا صغيره. ماكسيموم دو بوان 110. لا ليسونس راه عارفين يعطيك باشلر، ليكيفالون ديال باشلر. ولكن المهم شحال عندك في امتحان اللغه. امتحان اللغه راه هو اللي كيعطي النقاط بزاف، هو اللي كيهز، هو اللي كيحط. الاغلبيه اللي متبعين لونطري اكسبريس عندهم مشكل في اللغه، ما قادينش يجيبوا مستوى اللغه اللي يأهلهم على انهم يتهزوا اكستراكسيون ديريكت. الانسان الا بغى يسول شحال عندي ديال النقاط، يمشي يدوز امتحان اللغه عاد يجي يسول شحال عندي ديال النقاط.
رشيد سولت عليها، ما خاصش يكون تابعك شي كريدي في بلادك. tu dois fermer toutes les dossiers au Maroc. دابا سولتي عليها، سولتي عليها فاطمة الزهراء، سولتي عليها شكون سولتي عليها؟ حنت لا سورس اللي كاينه هي السيت ديال وزارة الهجرة. الا كان شي حاجه مكتوبه في السيت ديال السي ان الا عندك كريدي ما تدفعش، قوليها ليا. سولتي عليها؟ شكون اللي سولتي عليها؟ وشنو هو الارغيومون ديالو؟ الناس كنعرفهم، الناس عندهم كريدي مشاو. اكثر من هذا الشيء سي فغي انه في الوراق اللي كيطلبوا منك اتيستاسيون دو نو انغاجمون، انه ما عندكش انغاجمون اونفير ديال شي بنك، ما عندكش شي كريدي. ولكن هذا لا يمنع كاين الناس اللي عندهم كريدي وتبارك الله ميسر عليهم الله. مثلا كيشد كان زميل وشاري دار كيخلص 3000 وعنده الصرف باش يمشي. لوجيكمون ماشي تا لوجيكمون حتى في البروسيدور ديال ديميغراسيون ديال وزارة الهجرة ما كاين حتى شي حاجه مكتوبه بانه الا كان عندك كريدي ما يمكنش لك تدفع لونطري اكسبريس. Est-ce qu'on peut changer permis d'études universitaires؟ les études ما نتبحرش فيهم، ما نكذبش عليك. انت كنساو هاد الميديكال سي دوموندي، ما بقاش تسولني هاد دوموندي، سولني كيفاش نمشي. عاد شو سير ليا وسولهم هما واش دوموندي. مشيتي بعدا باش تشوف واش دوموندي ولا ماشي دوموندي. الناس راه كيبدلو الحرفه توتالمون. En général, tous les métiers qui ont en relation avec santé sont est demandé. Les métiers de santé sont demandés. السنة خلي لنا اللايف ابخي سيت بلي. غنخلي لك هاد اللايف واللايفات الاخرين كاملين، غادي نخلي لك لو ليان باش تفرجوا فيهم وتستافدوا منهم. ها هو لو ليان، دخل دابا دير انسكريبسيون قبل ما يمشي لك لو ليان. دخل دابا دير ورك على سبسكرايب باش يبقى لك، ودير داك الجرس ورك عليه باش اشاك فوا نلوح الفيديو يطلع لك. البيسي تا هو غادي يطفى. درنا بزاف في هاد اللايف، درنا شي ساعة. نزيدو شوية. Alors on peut oublier Arima pour 2019. هادشي اللي بان ليا خويا. يا اريما ماشي غير 2019، اريما راه شحال هادي، ماشي اريما كيبيك اون جينيرال شحال هادي بنادم تابعه. الناس راه كانوا كيدفعوا 2012 كيجاوبوهم على 3 سنين، وكاين اللي البروسيدور ديالو كتبقى 5 سنين وهو تابعه. تا كاع تجي سيرتيفيكات سيليكسيون كيدخل الفيدرال عاوتاني كيضرب فيها 19 شهر، قيمة عامين اخرى. واش من ايميغراسيون هادي؟ بنادم لا يتبعها 7 سنين من حياته غادي يعطيها 7 سنين. اللي ولد واللي تزوج واللي مات. الوغ لونطر اكسبريس سي بلو رابيد، 6 موا ديال تريتمون الدوسيي. هادشي اللي ننصحكم به. وكاينين دي بروفيل زوينين في دخلوا الاريما ولا دخلوا المون بروجي كيبيك وبقاو محنسرين. طونك انت صغير وعندك الاكسبيريونس وعندك ديبلوم مزيان وعندك فرونسي مزيانه، لا تبقى محنسر في اريما. دوز لونطري اكسبريس وتبع البروسيدور وسير في حالاتك. الفلوس راه كيتسلفوا، الفلوس راه يجيو يمشيو، لاج اللي كيمشيو ما كيرجعش.
متفقين معايا ولا متفقينش معايا؟ ولا هاكا نخربق؟ ياك هاكا نخربق اللي وقيلا شد فيا الناس وليت هاكا ندخل نخرج في الهضره. ها كومبيان فو دو بوان؟ لي بوان خويا كيتراوحو ما بين 450 و 430 436. السحبه الاخرى 457. السحبه اللي قبل منها 436. تي سي اف جي بي 2. تي سي اف ما مقبولش. الناس اللي كانوا في اريما وبغاو يدوزو لونتري اكسبريس يعاودوا امتحان اللغه، يدوزو تي سي اف كندا ولا تي او اف. تي سي اف كندا باقي ما بداش، كاين غير تي او اف، يدوزو تي او اف. اون جينيرال تي سي اف راه بحال تي او اف، ما مختلفينش بزاف. خاصك دير تي او اف دنيا، خاصك دير تي او اف ماشي تي سي اف. دنيا كازا كتبي ليا في البريفي نقول لك اشنو ديري. الناس اللي في كازا يكتبوا ليا في البريفي. حاجه اخرى، انا جو سوي با ان كونسلتون ان ايميغراسيون، انا بحالي بحالكم. غير الفرق اللي بيناتنا ولا بيني وبين شي وحدين انني ما دافعش اريما، ما دفعتش الاريما وما دفعتش لمون بروجي كيبيك. انت عرفتهم دوك الناس هارتي اصلا. فاش كان مون بروجي كيبيك كانوا دايرين على 5000 واحد، يعني يهزو 5000 ويحبسوا. طيب لانه باين ما داكشي ما منوش. بحالي بحالكم لأن انا متبع لونتر اكسبريس وعارف عليه شي حوايج، وهذا الشيء اللي عارف عليه هو اللي كنبارطاجي معاكم في اطار نشر المعلومه وتعميم المعلومه. لا نريد جزاء ولا شكورا. أنا ما مناش من الأول. جو سوي داكور. أخيرا ميشا متفقة معايا. بيان دير الله يحافظك. كنضحكو. Pour les anglophones, ils ont demandé aussi le TCF. لي زون انغلوفون راه هي كندا، وكندا راه عندها اللغه الرسميه ديالها هي لونجلي والفرونسي. الفرونسي راه لغه رسميه في كندا كامله باش نتفاهموا. لذلك فانك فاش كتدخل لونتر اكسبريس راه كيعطيك انك تدفع يا بالفرونسي يا بلونجلي. تقدر دير اللغه الاولى هي الفرونسي واللغه الثانيه هي لونجلي، وتقدر دير اللونجلي هي اللغه الاولى والثانيه هي الفرونسي. دو بليس ان لونتر اكسبريس كيعطي النقاط كتر الناس اللي دافعين الفرنسي كلغة أولى. يعني هما كيقلبوا على لي فرانكوفون اللي كيدويو باللغة الفرنسية انهم يمشيو لبلايص من غير كيبيك. ومثلا اونتاريو دايره بروغرام ديال ليميغراسيون فرانكوفون، باغيين 5% مجموع المهاجرين اللي كيدخلوا لونتاريو باغيين يكونوا ناطقين باللغة الفرنسية. وهي اختي فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء إلا كنتي في سطات
المدام ديالي راه من سطات، كتبي لي في البريفي نعطيك الميل ديالها، نعطيك البروفيل ديالها تواصلي معاها. لوجيت كمرافق، ما هي التكوينات الممكنة كيبيك بدون مستوى؟ خويا راه بدون مستوى ما يمكنش، ضروري خاص مستوى، ضروري خاص مستوى، خاص دبلوم مستوى في اللغة الفرنسية. عندي اتفاق وليتود كومباراتيف دي سي مون سي ان بي كاتيجوري ا، مي دابا خاصني نعاود كلشي الا بغيت. باش بالك السي رشيد. امينه، اللي بالي اختي امينه هو تعاودي ليكيفالونس ديبلوم ديالك عند واس وتبريباري تي او اف، ما عندك ما ديري. على الاقل الا تبعتي لونتر اكسبريس راه ما غاديش يتبدل، ولا ما غاديش يسوبريميه، ولا ما غاديش ديما كاين جوج سحبات في الشهر. صافي دير انه كاين، توكل على الله، دوزي ليكيفالونس ديال الدبلوم ديالك، ودوزي امتحان اللغه ويكون خير ان شاء الله. عندك ما ديري. عاد شديت الماستر اون شيمي وبغيت نجيك، فين تجيك؟ خدم ليك شويه بعدا عاد تجي. ياك السي امين، خاصك على الاقل عام ديال ليكسبيريونس بروفيسيونيل. هذاك العام اللي غادي تخدمو ان شاء الله غادي تبريباري الامتحان اللغه ديالك وغادي دير ليكيفالونس، ومن بعد تقدر تدفع. امين اختي فاطمه الزهراء. موردن، عندك عليها شي انفو؟ الله. اختي اسماء، موردن باغا السدوره، الا كنتي كتعرفي ديري داكشي السدوره مطلوبين. موردن باغا مهن محدده، صدور، طولغي، ميكانيسيان، كوازني، خياط، آه تكنيسيان دو ماشين اندستريال. هادو هما اللي باغين. الا كنتي من هاد الناس تقدر تدفع الموردن. Combien il me faut d'argent pour entrer express? J'ai diplôme plombier. فكرتيها فلوس؟ شوف بعداك واش عندك مستوى اللغة اللي يأهلك انك تدوز ديبلوم بلومبي. واش ديبلوم ديال الدولة، ديال التكوين المهني؟ الا كان ديال الدولة تقدر تدفع به، كان ديبلوم ديال ايكول بريفي ما يمكنش تدفع به. ولا كنتي كتسول على الفلوس راه خصك واحد 9 المليون. نشوف بعدا واش من بلاد. وهران اي خصك 12,000 دولار كندي، 12,500 دولار كندي. حسبها ب... بالعملة ديالكم شو شحال. ما فيرمي سكور سي فو بلاي. الا بغيت نشوف شي واحد يدوز ليا معاه ديال السي نقد نديرها. الدومين بعيد، هو دفعي لونتر اكسبريس. كيفاش ندفع دوسي فيدرال؟ حيت دفعنا لواحد المحامية في كندا وصيفطات لنا بروفانسيال حنا
صيفطاتنا بروفانسيال حنايا وجوج دراري صغار واحد لي 10. فهمت والو اختي. صيفطاتنا بروفانسيال. فهمت. فهمت صيفطاتنا بروفانسيال. غدا فورماسيون سودور. غدا غنتقيد فورماسيون سودور. دابا المشكل دابا المشكل ديال هاد الميغراسيون كندا. آه كتشوف دي ميتي اللي باغينهم. عندنا بزاف منهم في المغرب. اغوغو غنمشتين ولكن ما يقدروش يمشيو. علاش؟ ما عند سودور وكزار. مثلا ها سودور وكزار ولا داك الطولغي ديال الطوموبيلات ها كاينين. ولكن ما عندوش ديبلوم ديتا. ماشي تكنيسيان سبيسياليزي في ديك الحرفه. وما عندوش مستوى ديال الفرونسي ان سي ال سي 7 اللي يقدر يدوز به. هذا هو المشكل. وهما باغيين هاد الناس هاد. مثلا كويزيني راه قليل اللي تلقاه تكنيسيان سبيسياليزي ضرب باك وعامين في سونتر ديال بولو مثلا ولا سونتر ديال التكوين المهني في لا كويزين وخدم فيها وعنده النيفو سات في الفرونسي. حنا عندنا اللي معروفين الناس اللي كيديروا لوطيلغي تاع الكسالى. يعني هو ما باغيش يصدع راسو بشي دومين اللي باغي دار السيرفيس ولا دار لا كويزين وخدا الدبلوم. ولكن تحطوه في امتحان اللغه تقول ليه دوزو والله الا بقشبل فيه شي حاجه. هذا هو المشكل. راه كاين تخصصات ولكن تيبقى مشكل ديال اللغه. مشكل ديال الدبلوم. واش الدبلوم ديال الشيمي واكل تما؟ الدبلوم ديال الشيمي واكل ولكن شوف الفرونسي ديالك انت واش واكله ولا ما واكلاش. ها السؤال الاسئله اللي ما كنبغيش. لي ميسان سون دوموندي او با. هاد السؤال ديال واش شي ميتي دوموندي ولا ماشي دوموندي راه ماشي سؤال هذا. الله يجازيكم بخير. مابقاوش طرحوا عليه هاد السؤال واش هادي دوموندي ولا ماشي دوموندي. راه كاع الحرف دوموندي. اي حرفه قريتي عليها باك بليس دو راه دوموندي تقدر دوزك في لونطري اكسبريس. واش غادي تخدم بها تما ولا ما تخدمش بها تمشي تما وشوف واش تخدم بها ولا ما تخدمش بها. اتفق ما واكلش دوز تي اف امينه. دوزي تي اف الا بغيتي دوزي لونطري اكسبريس. combien de 12500 pour une personne. pour une personne combien شوف انت الدولار بالعمله الجزائريه شحال دايره. C'est arrivé fermé pour diminuer le risque le programme Entrée Express et comment le faire. هذاك الشيء اللي علاش كندويو دابا حنايا. داكور ميرسي بوكو. جو سوي دو كازا. مرحبا. مرحبا امينه. امين مرحبا.
j'avais pas accédé à Arima, je suis داوينا خويا على اريما، قلنا اريما راه مولو مولود مولود يا اريما راه حبسات 2019 بلا ما تقيد فيها حتى 2020 وتقيد. اللي بغى يبدا لونطخ اكسبريس واش يدوز من كابيني ولا من احسن نبدا توت سول سون انترميديير؟ من احسن تبدا اسمع، الا كان عندك الوقت وعندك القنا باش تقراي تدخلي لي سيت وتقراي ديرها بوحدك. الا ما عندكش الراس وما مسالياش وخدامه وهذاك خلصي محامي وعير هو تاكدي ان داك المحامي واش مقيد في الليست ديال لي كونسيتون اغريي كيبيك اغريي ولا لا. دخلي للسيت ديال لي كونسيتون اغريي في كندا ويعطيك بزاف ديال لي كابيني، عز لي واحد فيهم. الناس اللي في كازا كتبوا لي بريفي. وقيلا بلي تقاداو الاسئله، نحبسو اللايف ونذكرو لاشين اللي عندي اللي فيها لي فيديو، لا يتلح فيها هاد الفيديو تا هو. غادي نخليه، نخلي لكم في كومونتير عاوتاني مرة اخرى. pour répondre à la question ديال السيد اللي سول على ميدسان اللي في علم ديالي que les métiers de médecin et de justice sont réservés aux Canadiens لا ماشي ما كايناش هاد الهضره هادي اختي. دابا المشكل ديال الميتي د ميدسان، برومييرمون واس ما كيديرش ليكيفالون ديال الدبلوم د ميدسان. il faut contacter البيرو ديال لوغ دي ميدسان كنديان. تشوف السيت ديالهم، تقلب السيت ديالهم لوغ دي ميدسان كنديان، تكتب ليهم باش يدير لك معادله الشواهد اللي عندك ولا الدكتوراه اللي عندك ويعطيك ليكيفالونس ديالها. فاش يعطيوك ليكيفالونس ديالها انت غادي دوز امتحان ديال اللغه في الفرنسي وفي لونجلي الا كان عندك مع لونجلي، وتتبع الاجراءات ديال لونتر اكسبريس بحال ايتها الناس، وتجيب لي بوين اللي خاصينك ودير اكستراكسيون وتجيك لا ريزيدونس وتمشي لكندا. غير هو فاش تمشي لكندا tu vas pas exercer الميديسين تما، chose qui est sûre، لان الميتي ديال الميديسين parmi les métiers اللي sont réglementés ما يمكنش تاكزرسيها الا ما خديتيش لاكريديتاسيون مع عند دو ميدسان. هاد لاكريديتاسيون باش تاخدها خاصك تروسيكلا، دير تعاود ازيرو القرايه اللي قريتي في المغرب ما عندها، يعطوك كراد ديال انفيرمي، تعاود من الاول تقرا براتيك، تقرا براتيك بحال تعاود من ازيرو حتى تاخد ستاتيو ديال ميدسان كنديان ديالهم هما، وتقدر ديك الساعات براتيكي. لي ميتيي ما كاينش ميتيي اللي عند اللي ديال لي كنديان وديال، حيت فاش كيكون عندك ستاتيو ديال ريزيدون بيرمانون عندك لي ميم دغوا كو لي كنديان، من غير الفوت، من غير التصويت ما عندكش الحق بانك تصوت حتى تاخذ الجنسيه. تفادير انك تقدر تخدم اي خدمه كيخدموها لي كنديان، هذا في التيوري. خوات خواتات،
خليكم. خليت لكم اللين ديال ماشين يوتيوب، وغادي نخلي لكم لو لين ديال الجروب ديالنا، حتى هو تقدروا تديروا تحطوا فيه لي كيستيون، وتشوفوا فيه وفيه كاع لي دوكيمون اللي كتعلق بلونطري اكسبريس، حتى هو دخلوا ضربوا فيه دويره. اللي باغي يحب يعرف اكثر على لونطري اكسبريس يدخل يشوفوا. نخلي لكم لو لين ديالو. وفي الجروب كاين واحد ستاتيو هو اللي حاطه الفوق ديال لي كيستيون، اي كيستيون تخليوها ليا في داك ستاتيو، ومنين كندير لايف راه كنجاوب على دوك لي كيستيون. حنت لايف غالبا كنديرو السبت والحد، السبت ولا الحد، حيت كنكون بارك من الخدمه، وكل سيمين كنجاوب غير الا باش سؤال كنجاوبو بالشات بالكتابه، سينو كنجمع الاسئله وكنجاوب عليهم نهار السبت ولا الحد. انا غادي نخلي لكم اللين ديال merci encore, merci à vous, merci infiniment, merci à vous. انا الغوميرسيمون اللي تقدروا دير هذاك وتابوناو في لاشين ديال اليوتيوب اللي خليت لكم عليها، وتدخلوا للجروب اللي غادي نخلي لكم لو لين في دابا. هذا هو اللي تقدروا ديروا. كواد نفسي غيما، رجع زوير، رجع للفيديو من الاول وتصنت. يلا تبارك الله عليكم، والى الحلقه المقبله، الله يعاونكم.